عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم. آه مقدمة. في التسعينات من القرن الماضي انتهيت من إعداد مشروع تحويل التراث إلى دراما بجمع المادة التاريخية، ثم صياغتها في قصة، ثم تحويل القصة إلى دراما. وحاولت أن يعني أن أجد من يقوم بإخراج أو بإنتاج هذا، فلم أستطع. فنشرت هذه القصص في مجلات وأخبار وجرائد في مصر، في حواء وسطور والأهالي والأحرار والعالم اليوم وغيرها. وحتى الآن لم أتحقق الحلم الدرامي هذا. وفي نهاية العمر طبعا يعني أنشر ما أستطيع منها في هذه الحلقات أو في هذا البرنامج اللي هو خفايا التاريخ الدرامي. الهدف هو التوعية بأن ما كان يحدث في الماضي هو التطبيق الفعلي للشريعة التي ينسبونها ظلما للإسلام. الإسلام دين العدل والإحسان وعدم البغي والسلام والديمقراطية المباشرة. الذي كان يحدث تحت رداء الإسلام هو أكبر حرب للإسلام. فنحن حين نقتنص بعض الأحداث الدرامية ونقدمها لكم، فهي دليل على هذا التناقض بين الإسلام العظيم وبين ما كان يحدث في تاريخ من يسمون بالمسلمين. أهلا بكم في هذه الحلقات من خفايا التاريخ الدرامي. موعدنا اليوم مع أبو غياث المكي، الأمانة مع الجوع. هذا رجل من المستضعفين في الأرض، والقصة رواها الطبري في حياته. فالطبري يحكي قصة غريبة وقعت له في شبابه وفقره. هناك كثير من العلماء والفقهاء نختلف معهم فكريا لكن نحترمهم. عاشوا وقد جمعوا بين النبوغ في العلم وبين الفقر والجوع. ربما نعرض لهم في حلقة قادمة إن شاء الله. لكن هذه القصة تدخل في هذا الموضوع، لأن الطبري حين شاهد أو كان شاهدا على هذه القصة كان غاية في الفقر في شبابه. يقول الطبري القصة حصلت سنة 300 هجري. يقول كنت بمكة سنة 240. لا، ده في سنة 300 هجرية، أنا آسف، سنة 300 هجرية. كان المؤرخ الطبري يحكي هذه القصة على جلسائه. قال كنت بمكة سنة 240 هجرية فرأيت خراسانيا ينادي: يا معشر الحجاج، من وجد كيسا فيه 1000 دينار فرده علي أضعف الله له الثواب. ضاع منه كيس فيه 1000 دينار، فعمال بيقول اللي لاقيه يجيبه لي وربنا يصابه عند ربنا. فقام إليه شيخ كبير من أهل مكة، من موالي جعفر بن محمد العباسي، رجل من الموالي فقال: يا خراساني، بلدنا فقير أهله شديدة، حال أيامه معدودة ومواسمه منتظرة، فلعله بيد رجل مؤمن يرغب فيما تبذله له حلالا يأخذه ويرده عليك. ممكن يقول لك معناها ضمنيا ان هو لقي الكيس وعايز منه جايزة. قال الخراساني: وكم يريد؟ قال: العشر، 100 دينار. عشر 1000 دينار. قال: لا أفعل، ولكن أحيله على الله عز وجل. وافترق. يقول الطبري: فوقع عليه أن الشيخ هو الذي عثر على الكيس. قال لك الطبري فهم أن هو الراجل ده هو اللي لقي الكيس. فاتبعته فكان كما ظننت، فنزل إلى دار يبدو عليها الفقر. راح على البيت بتاعه في مكة، فسمعته يقول: يا لبابة، بينادي على امراته يمكن. فقالت له: لبيك يا أبا غياث.
قال: وجدت صاحب الكيس ينادي عليه مطلقا، فقلت له: قيده بأن تجعل لواجده شيئا، يعني تعمل له حاجة مكافأة. فقال: كم؟ قلت: 10. فقال: لا، ولكن نحيله على الله عز وجل. فأي شيء نعمل ولا بد لي من رد؟ أعمل إيه وأنا لازم أرده؟ فقالت له، اللي هي الست بتاعته يعني: نقاسي الفقر معك منذ 50 سنة، ولك 4 بنات وأختان، وأنا وأمي، وأنت تاسع القوم. استنفقه واكسنا، ولعل الله يغنيك فتعطيه، أو يكافئه عنك ويقضيه، يعني اصرفه علينا يعني. فقال: لست أفعل، ولا أحرق حشاشي بعد 86 سنة، يعني ما ضيعش نفسي بعد ما عشت 86 سنة. ثم سكت القوم وانصرفت. يعني إذن هو راح الطبري، طبعا هو كان في الشباب في الوقت ده، وراح سمع الكلام ده وبيحكي: فلما كان من الغد على ساعات من النهار سمعت الخرساني يقول: يا معشر الحجاج، وفد الله من الحاضر والبادي، من وجد كيسا فيه 1000 دينار فرده أضعف الله له الثواب. فقال له الشيخ وقال له: يا خرساني، قد قلت لك بالأمس ونصحتك، وبلدنا والله فقير قليل الزرع والضرع، وقلت لك أن تدفع إلى واجده 100 دينار، فلعله يقع بيد رجل مؤمن يخاف الله عز وجل، فامتنعت. فقل له، يقول للراجل ده 10، يعني بدل 100 خليهم 10. فقل له 10 دنانير منها فيرده عليك، ويكون له في ال10 دنانير ستر وصيانة. فقال له الخرساني: لا نفعل، ولكن نحيله على الله عز وجل. وافترق. يعني الراجل برضو بخل ان هو يديله او يدي لمن يجد الكيس 10 دينار. فلما كان من الغد سمعت الخرساني ينادي ذلك النداء بعينه. فقام الشيخ فقال له: يا خراساني، قلت لك أمس الأول 10 منها والعشر منها، وقلت لك عشر العشر أمس، يعني 10 دينار، ولما أقول لك عشر العشر، يعني دينار واحد، يعني يشتري بنصف دينار قربة يستقي عليها للمقيمين بمكة بالأجر، وبالنصف الآخر شاه يحلبها ويجعل ذلك لعياله غذاء. يعني طب خليه حتى دينار واحد، يعني دينار من نص دينار يشتري بها قربة يسقي بها الناس ويسترزق، والنص الآخر يشتري شاه ويحلبها ويقدر يعني يعيش. قال الخراساني: لا أفعل، ولكن نحيله على الله عز وجل. يعني برضو الخراساني رفض. فالشيخ بقى جذبه الشيخ من ثيابه وقال: تعالى خذ كيسك ودعني أنام الليل وأرحني من محاسبتك. فقال الخراساني: امشي بين يدي. فمشى الخراساني خلف الشيخ وتبعتهما، ده الطبري يقول: وتبعتهما. فدخل الشيخ فما لبث أن خرج وقال: ادخل يا خراساني. فدخل الخراساني، يعني الطبري يقول لك: ودخلت، يعني دخل ورخل معه. فنبش تحت درجة له، يعني تحت السلم، يعني درجة من درجة السلم، وأخرج من الكيس وقال: هذا كيسك. فنظر إليه الرجل وقال: هذا كيسي. ثم حل فم الكيس وصب المال في حجره مرارا وقلبه وقال: هذه دنانيرنا. وأمسك في الكيس بيده الشمال ورد المال بيده اليمين فيه وشده شدا سهلا ووضعه على كتفه ثم أراد الخروج. فلما بلغ باب الدار رجع وقال للشيخ: يا شيخ، مات أبي رحمه الله وترك من هذا 3000 دينار. فقال لي: أخرج ثلثها ففرقه على حق الناس عندك، وبيع رحلي واجعله نفقة لحجك. ففعلت ذلك واخرجت ثلثها 1000 دينار وشددتها في هذا الكيس، وما رأيت منذ خرجت من خراسان إلى هنا رجالا أحق به منك، خذه بارك الله لك فيه. ثم ولى وتركه. يعني قال له: خذ الكيس بال1000 دينار بتوعه.
فوليت، ده الطبر يقول: فوليت خلف الخراساني فعاد الشيخ خلفي فلحقني وردني. يعني الطبر جري ورا الراجل الخراساني، فالراجل اللي هو الراجل العجوز اللي هو ابو غياث المكي راح ورا الطبري ورده. آه فقال لي: اجلس، فقد رأيتك تتبعني في أول اليوم، عرفت خبرنا بالأمس واليوم، وهذه هدية من الله، اللي هو ال1000 دينار يعني، والهدية لمن حضر. ثم قال: يا لبابة، اللي هي مراته، هاتوا الكيس. ثم صاح ببناته وأخواته وقال: ابسطوا حجوركم. فبسطت حجري، وما كان لهن قميص له حجر يبسطونه، فمدوا أيديهن، وأقبل يعد دينارا دينارا، حتى إذا بلغ العاشر قال: ولك دينار، حتى فرغ الكيس وكان به 1000 دينار، فأصابني منه 100 دينار. يعني قاعد يفرق الفلوس، وكل ما يبلغ. أهم شيء إن الشيخ الطبري أو الشاب الطبري خد 100 دينار. يقول الطبري: فتداخلني من سرور غناهم أشد مما داخلني من سرور ما أصابني بال100 دينار. يعني أنا فرحت قوي من إن هم انبسطوا وفرحوا أكتر من 100 دينار اللي أنا طلعت بيها. فلما أردت الخروج قال لي: يا فتى، الراجل يعني أبو غياث المكي، يا فتى، إنك لمبارك، ولا رأيت هذا المال قط، ولا أملته يعني تمنيته، وإني لأنصحك أنه حلال، فاحتفظ به، واعلم أني كنت أقوم وأصلي الغداء في هذا القميص الخلق اللي هو متبهدل، ثم أنزعه فتصلي نسائي واحدة واحدة واحدة، يعني مراته وبناته، ثم اكتسبوا المعاش إلى ما بين الظهر والعصر، ثم يعودوا آخر النهار من فتح الله عليه من أقط وتمر وكسرات، كان يلم الزبالة يعني، ومن بقول منبوذة. ثم أنزعوا قميصي فتداولناه فيصلين فيه المغرب والعشاء، فنفعهن الله بما أخذنا، ونفعني وإياك بما أخذنا، ورحم الله صاحب المال في قبره، وأضعف ثواب ثواب الحامل للمال، وشكر له. يستمر الطبري في روايته ويقول: فودعته وكتبت العلم بهذا المال عدة سنين، كنت أتقوت به وأشتري منه الورق، وأسافر وأعطي الأجرة. فلما كان بعد 256 سألت عن الشيخ بمكة، فقيل أنه مات بعد ذلك بشهور. ووجدت بناته ملوكا تحت ملوك، يعني بناته جوازوا أحسن جيزة، وماتت الأختان وأمهن، وكنت أنزل على أزواجهن أولادهن فأحدثهم فيستأنسون بي ويكرمونني. وقد حدثني محمد بن حيان في سنة 290 هجرية أنه لا بقى منهم أحد، فبارك الله لهم فيما صاروا إليه، ورحمة الله عليهم أجمعين. دي القصة التي رواها ابن جرير الطبري المؤرخ والمفسر. هذه القصة حصلت سنة 240، وتوفى بطلها أبو غياث المكي سنة 241، وحكاها الطبري سنة 300، وكان عمره حين شهد تلك القصة 16 عاما، واستمر يطلب العلم ويستعين عليه بذلك المال، وعاشت معه تلك القصة إلى أن توفى سنة 310. والغريب أن الطبري وأبا غياث المكي كليهما عاش 86 سنة. شكرا أحبتي، أرجو يعني أن تساعدونا بشير ولايك، ويعني حتى ينتشر الوعي. وعليكم السلام.